جميل كانت السلحفاة الصغيرة تشوف أصحابها وهم بيجروا ويلعبوا بسرعة كبيرة. كانت بتحاول تجري زيهم، لكن دايماً بتوصل متأخر وتحس إن السرعة مش ليها. وفجأة جت لها فكرة ذكية: مش لازم أبقى سريعة، ممكن أكون أذكى. ركبت لوحاً صغير بعجلات وبدأت تتحرك أسرع من أي وقت، وأصحابها وقفوا مذهولين. السلحفاة البطيئة بقت الأسرع. مش مهم تمشي بسرعة، المهم تلاقي طريقتك الخاصة للنجاح.